إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ففي هذا اليوم 20 من شهر ربيع الآخر من العام 47 بعد 400 والألف من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي هذا الجامع في محافظة الزلفي نتحدث دقائق عن موضوع من أهم الموضوعات، بل هو أهمها. الموضوع هو الشكر، حقيقته وآثاره. الشكر عبادة من أجل العبادات، وطاعة من أعظم الطاعات. الشكر عبادة تلبس بها الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، فكانوا في عباد الله الشاكرين، كما ذكر الله ذلك عن نوح وإبراهيم وموسى وسليمان، وإمامهم ومقدمهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. في هذه العجالة نريد أن نتحدث عن الشكر، حقيقة الشكر، قواعد الشكر، آثار الشكر. ما هو الشكر؟ الشكر حقيقته الرضا باليسير. الراضي شاكر وزيادة. حقيقة الشكر أن ترضى باليسير أيا كان هذا اليسير، سواء كان في دار صغيرة أو سيارة قديمة أو صحة ينتابها ما ينتابها أو في رزق قليل. حقيقة الشكر أن ترضى بما قسم الله لك، وأن لا تمد عينيك إلى ما في أيدي الناس. وهو يعني الشكر إذا قلنا أنه الرضا باليسير، وهو تصور النعمة وإظهارها، أن نتصور النعمة على حقيقتها. الذي يتطلع لما في أيدي الناس ويمد عينيه، هذا في الحقيقة لم يتصور النعمة التي هو فيها. إذا نعيد حتى نتفهم هذا الكلام غاية التفهم، هو أن الشكر هو الرضا باليسير، وهو تصور النعمة وإظهارها، كما قال الله تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. أن نذكر النعم وأن نستشعرها. وضد الشكر الكفر، وهو نسيان النعمة وسترها. وقيل في الشكر هو الاعتراف بنعمة المنعم على وجه الخضوع. والنعم اليوم النعم كثيرة، نحن نصبح في نعمة ونمسي في نعمة. نعمة الإيمان، الأمن في الأوطان، الصحة في الأبدان، الوفرة في الأموال، نعم تتلوها نعم. وأعظم نعمة نعمة الإيمان: وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فمن الله عليك بالإسلام فجعلك الله من أمة الإجابة. هذه نعمة عظيمة، أن هداك الله للإسلام، هذه أعظم نعمة. ثم يأتي بعد هذه النعمة نعمة الأمن: أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
فنعمة الأمن نعمة عظيمة تحتاج شكر. ولا تأتي نعمة الأمن إلا بنعمة الولاية، وجود الحاكم. لا يمكن أن تحصل هذه إلا بهذا، أو هذه إلا بتلك. يعني بعض الناس ما يستشعر النعم، نعمة الأمن ما يستشعرها. متى يدري؟ إذا دب الخوف أو نزل. متى يعرف نعمة الولاية؟ إذا فقدها. ولذلك نعمة الحاكم أو نعمة الولاية التي على إثرها يأتي نعمة الأمن من أعظم النعم والمنن التي من الله بها علينا. يقول غير واحد من المفسرين كالإمام ابن جرير الطبري وغيره في تفسيره لقول الله تعالى في سورة النحل: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أن أم المؤمنين حفصة بنت عمر صدرت من مكة بعد حجتها، وكان عثمان بن عفان محصور في المدينة أيام التشريق، حصره الثوار الخارجون عن الإمام. فلما خرجت من مكة لقيت ركب فسألت عن عثمان وهي في الطريق، فقالت: ما صنع عثمان؟ قالوا: قتل. فقرأت قول الله تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، يعني بمقتل عثمان، فكفرت بأنعم الله بقتل عثمان فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وافترقت الأمة ودب الخلاف ونشبت الفتنة. هذا يقوله ابن جرير وابن كثير وغيرهما من أن كفر النعمة هو ما حصل من الخروج على إمام المسلمين عثمان بن عفان الصحابي الجليل، وما حصل دب بعد ذلك من الخلاف. فتأملوا يراكم الله أن نعمة بعد نعمة الإسلام نعمة الأمن في الأوطان، ونعمة وجود الولاية والحاكم ولي الأمر ليضبط أمور الناس. فالعاقل يسد جميع الأبواب المفضية للنزاع أو الخلاف أو الشقاق مهما كانت الأمور. هذه من النعم، والنعم كثيرة: نعمة الغذاء، الدواء، الكساء، الزوجة، الولد، ونعمة البصر والسمع واليدين والرجلين والبطن إلى غيرها من النعم العظيمة. الشكور من أسماء الله. وش معنى الشكور؟ الله سبحانه وتعالى هو الشكور. الله الشكور. لماذا سمى الله نفسه بالشكور؟ لأنه سبحانه يجازي بيسير الطاعات كثير الدرجات، ويعطي بالعمل في أيام معدودة نعيما في الآخرة غير محدود. فمن صام عرفات غفر له عام كامل، من صام يوم عاشوراء حصل له أيضا غفران سنة كاملة، من صام 6 من شوال كان، وهكذا من حج فلم يرفث ولم رجع من ذنوبه. إذن الله الشكور لأنه يجازيك بالعمل اليسير، هو عمل يسير، نعيما في الآخرة لا ينفد. هذا معنى الشكور، يعني يكافئك مكافأة إزاء عمل يسير. والشاكر، من هو الشاكر؟ الشاكر من يشكر في الرخاء، والشكور من يشكر على البلاء. ومنزلة الشكر عظيمة أيها الأحبة. قرن الله الشكر بالإيمان، وأخبر أنه لا غرض له في عذاب خلقه إن شكروا وآمنوا، إن شكروا وآمنوا، كما قال الله تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم، ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. وعلق المزيد بالشكر، المزيد معلق بالشكر.
تريد زيادة في الصحة، في الولد، في الرزق، عليك بالشكر. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فانتبهوا لهذا يا رعاكم الله. وجعل الله، تأمل الشكر، وجعل الله الشكر هو الغاية في خلقه. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعلكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. قال إبراهيم شاكرا لأنعمه واجتباه. ومحمد صلى الله عليه وسلم لما قالت له الزكية الطاهرة المطهرة أم المؤمنين عائشة: تصنع ما تصنع يا رسول الله، يقوم الليل حتى تفطرت قدمه، قال: أفلا أكون عبدا شكورا. عمل الصالحات والنوافل. إذا قال لك أحد هذا مو بواجب، قال: أفلا أكون عبدا شكورا. قال: هذا مو بواجب، هذه سنة. طيب أفلا تشكر الله سبحانه وتعالى؟ وإن تشكروا يرضه لكم. وفوق منزلة الرضا يتضمن الرضا وزيادة الذي هو الشكر. الشكر أيها الأحبة كما قلنا ليس هو القناعة، لا، هو درجة أعلى. والشكر أعلى منازل السالكين. وفي منزلة الرضا فإنه يتضمن الرضا وزيادة، مو براضي لا شاكر، إذن هو راضي وزيادة. والرضا مندرج في الشكر. طيب ننتقل بعجالة إلى القواعد. 5 قواعد اسمعوها واحفظوها، قواعد الشكر مهمة ينبني الشكر عليها حتى تكون في عباد الله الشاكرين. القاعدة الأولى: خضوع الشاكر للمشكور. الخضوع يتضمن ليس هو خضوع اللسان، خضوع الجارحة وخضوع القلب. خضوع الجارحة وخضوع القلب. الذي لا يصلي ليس في الشاكرين، حتى وإن قال الحمد لله والشكر 100 المرات، حتى وإن تصدق وأحسن وبذل، إذا لم يركع لله ويسجد ليس في الشاكرين. إذن خضوع الشاكر مشكور. القاعدة الثانية: حبه له، ويلزم من ذلك الطاعة. تعصي الإله وأنت تزعم حبه وهذا لعمري في القياس بديع، ولو كان حبك صادقا لا طاعته وإن المحب لمن يحب مطيع. القاعدة الثالثة: وتقديم محبة الله، الحب ليس هو دعوة أو دعاوى. أولئك الذين زعموا محبة الله وأن الله يحبهم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. كل يدعي وصل لليلى. وليس الشأن أن تحب، ولكن الشأن أن تحب. ليس الشأن أن تحب، ولكن الشأن أن يحبك الله. والله سبحانه وتعالى يحب الشاكرين، يحب المتقين، يحب الصابرين، يحب التوابين. وما أسعد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه حينما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فليس الشأن أن تحب أو أن تحب الله، ولكن الشأن أن يحبك الله. والشاكر من أحباب الله، والله يحب الشاكرين ويحب الصابرين. إذن القاعدة الثالثة: اعترافه بنعمته. تعترف أن النعمة من الله، ما تقول والله حصلت هذا بحرصي، بذكائي، بعلاقاتي، بسمعتي، والله أنا سمعتي طيبة، أنا أعرف متى أبيع، أنا أعرف متى أشتري. لا، هذا كله من الله. ولقد ذم الله قارون قال: إنما أوتيت على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. قل الحمد لله وعلم أولادك أن هذا بفضل الله. ترى يا أولادي ما لي حول ولا طول، يا ضيوفي ما لي حول، هذا كله من الله، منه من الله. هذا المال والصحة والعافية والبيت والدار والزوجة والسيارة من الله، الفضل لله، الفضل لله. هذا هو تحقيق التوحيد، الفضل لله. لما قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله في قصة الإفك:
لا أحمد الله، لا أحمد، قال أبو بكر قومي لرسول الله، قومي إليه، قالت لا أحمده ولا إياكما، قال النبي عرفت الفضل لأهله، لا أحمد إلا الله، قال عرفت الفضل لأهله. فالفضل كله من الله، والحمد كله له، والشكر كله له سبحانه وتعالى. القاعدة الرابعة ثناؤه عليه بها، التحدث بها، أن تثني على الله بلسانك. ولذا سمي نوح عبدا شكورا، ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا، هو ثناؤه على الله، كما قال غير واحد من المفسرين، وأنه كان إذا أكل الأكل قال الحمد لله. القاعدة الخامسة ألا يستعملها فيما يكره، يعني فيما يكره المنعم سبحانه، لا تستخدم هذه النعمة أيا كانت، سيارة، دار، عقار، مال، ملبوس، مطعوم، ألا تستعملها فيما يكره المنعم سبحانه. أنواع الشكر: شكر القلب، تأملوا هذا الكلام في غاية الأهمية. شكر القلب، ما هو شكر القلب؟ هو تصور النعمة، أن نتصور النعمة، حقيقة النعمة. أنت لما الآن كما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام حديث من ذكروني بالحديث، من نام من فكأنما حيزت له الدنيا. شيخ الحديث: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه فكأنما حيزت له الدنيا. يعني شوف النعمة، نعمة إنك تنام، ترى هذه نعمة. إنك تصبح آمن نعمة ما نتصورها. وش ينفع المال إذا كنت خائف؟ واضح؟ فالحقيقة أن نتصور شكر القلب هو أن القلب يتصور النعمة، وشكر اللسان وهو الثناء على المنعم، وشكر الجوارح وهو مكافأة النعمة بقدر استحقاقها. هذا معنى قوله عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. يعني أنت بقدر ما ينعم الله عليك اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. القليل هو الشاكر. نسأل الله أن نكون من القليل، الله يجعل منها القليل، من القلة الشاكرة. والشاكرون في عباد الله قليل، وقليل من عبادي الشكور. ومن شكر الله شكر أيضا من أسدى لنا معروفا، لا يشكر الله من لا يشكر الناس. يقول أبو تمام: ومن الرزية أن شكري صامت عما فعلت وأن برك ناطق، أرى الصنيعة منك ثم أسرها، إني إذا لندى الكريم لسارق. أختم هذا بأن النعم كما يقول غير واحد من السلف أن النعم وحشية. يعني النعم مثل إيش؟ مثل الوحش. النعم مثل الوحش. وش طبيعة الوحش؟ الهروب، يفر من الناس. لو جاء وحش طلب أبتعد، يريد الفيافي، يريد القفاء، يبتعد عنا الوحش طبيعته. قالوا النعم ما تقر في بلد، تذهب من بلد في بلد في بلد. نحن في هذه البلاد كنا في حاجة وفاقة قبل أكثر من 100 سنة أو أكثر، أو 150 سنة أو أكثر، وكان النعمة في بلاد العراق وفي بلاد الشام. صرنا الحمد لله في عافية وصحة ومال وأمن وأمان، وصار العالم كله ينظر إلى هذه البلاد، تساق إليها الأرزاق في أمن واستقرار وولاية مسلمة وأمن شيء عظيم. اليوم نعمة الله علينا كبيرة. هذه النعم مثل الوحش. قالوا تفر من بلد إلى بلد. ما هو قيد الوحش؟ الحديد. الوحش لا بد أن نأخذه نضع في حديدة وفي قفص. ما هو قيد النعم؟ جاوبوا: الشكر. نريد أن نقيدها. هل نقيدها بحفظ الأموال أو بناء الدور؟ لا، نقيدها بالشكر. فلذلك قالوا النعم وحشية، ما تقر في بلد.
كذلك إذا لابد من أن نشكر الله على هذه النعم. سئل، شوف إن بعض الناس ما يعني اليوم البصر نعمة، السمع نعمة، اللسان نعمة، الجوف نعمة، هذه كلها نعم تحتاج شكر. سئل أبو حازم، انتهى الوقت باقي 5 دقائق. طيب، سئل أبو حازم، قال أبو حازم رحمه الله رجل سأله ما شكر العينين، شوف شكر العينين، قال ما شكر العينين يا أبا حازم؟ قال رأيت بهما خيرا أعلنته وإن رأيت بهما شرا سترته. اليوم العين تلعب دور كبير. قبل 3 عقود اليوم تفتح الجوال تشوف العالم شرقه وغربه وتناظر السهل والجبل والمطر وتتقلب النعم العين. إذا من شكر العين كما يقول إن رأيت بهما خيرا بثثته وأعلنته، إن رأيت بهما شرا سترته. ومن شكر البصر أن لا تنظر إلى ما حرم الله. ما حرم الله كلمة تعني ما حرم الله، سواء كانت صورة ولا كلام مبثوث ولا سب ولا غيبة ولا شتم، كل هذا حرام. تحاول جهدك تبتعد. فإن وقعت العين قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. إذن هذا قال. ثم قال فما شكر الأذنين؟ قال إن سمعت بهما خيرا وعيته وإن سمعت بهما شرا دفعته. قال فما شكر اليدين يا أبا حازم؟ قال لا تأخذ بهما ما ليس لهما ولا تمنع حقا لله وفيما. هذا شكر اليدين. بعض الناس اليوم يعني يأخذ ما ليس له، إن دخل حديقة أو منتجعا أو سكنا أو فندقا أو أخذ وعدل وبدل وقدم، وهذا لا يعنيه لا من قريب ولا من بعيد. فلا تأخذ ما ليس. بعض الناس ينزل في حسابه مبلغ ليس له، وكأن هذا كله ينبغي أن يتفضل لها المسلم. لا تأخذ ما ليس لك. قال فما شكر البطن الجوف؟ قال أن يكون أسفله طعام. شكر البطن أن يكون أسفله طعام وأعلاه علم. وأعلاه علم. يذكر أحد المؤرخين أن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله كان مرة في أحد طرق الكوفة يسير، كان معه الأحنف بن قيس وابنه الحسن، فأراد أن يداعب أمير المؤمنين لما رأى عليهم من الهم، فقال له الأحنف بطنك عظيم يا أمير المؤمنين، يقوله لعلي. قال نعم أعلاه علم وأسفله طعام. المراد بالجوف لأنه اليوم الناس أصبحوا يتباهون بقضية المطعومات ويتراسلون هذا المطعم أفضل وهذا المطعوم أفضل وهذا الكوفيه وهذا شغل الناس يدورون فيه الفلك. طيب أين نحن عن العلم؟ لماذا لا نملأ أجوافنا بالعلم بالحكمة؟ لماذا لا تشتغل المجموعات والجروبات بحديث نستشرحه؟ المجموعة هذه نقف عند هذا الحديث لمدة أسبوع كامل ونتدارس هذا الحديث أحسن من نتدارس المطعم والتخفيضات وهذا الشغل الشاغل. كلنا كذلك. أنصح نفسي وإياكم بأن لا يكون هم الإنسان المطعومات والملبوسات والمشروبات وننسى الإيش اللي هو العلم والحكمة. العلم والحكمة، ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. فقال علي رضي الله عنه نعم أعلاه علم وأسفله طعام. قال لأبي حاتم فما شكر الفرج؟ الفرج أمانة. قال أبو حازم قال الله تعالى والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. هذا هو شكر الفرج، أن تحفظه. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فلا يعني تستسهل ركوب المعصية وتستهين بالله سبحانه وتعالى وهو ينظر إليك. ما دام الله ركب فيك هذه الغريزة، هذه نعمة في الزوجة
فإن لم تستطع فعليك بالصوم فإنه لك وجاء. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. الموضوع الحقيقة يعني كبير، موضوع الشكر، ولا بد للإنسان أن يحدث ولده وجاره بضرورة أن نكون في الشاكرين، وأن لا نشتغل بما في أيدي الناس، كما قال الله تعالى: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به. الآية مد العين اليوم خاصة في مواقع التواصل، وهذه إشكال. والحمد لله اليوم صار فيه يعني مراجعة للمحتوى من أولئك الذين يفاخرون بالمطعوم، المفاخرة بالعلم إن كان ثمة مفاخرة، وبالحكمة والمعرفة والابتكار والإبداع. هذا. أما الأكل فالكائنات الحية كلها تأكل، قد تأكل أكثر من، فالإنسان ينبغي له دائما أن ينتبه لهذا الأمر غاية التنبه. وأختم فيما قاله ابن قدامة، قال: الشكر يكون بالقلب واللسان والجوارح، أما بالقلب فهو أن يقصد الخير ويضمره للخلق كافة، وأما باللسان فهو إظهار الشكر لله بالتحميد وإظهار الرضا عن الله تعالى. ترضى عن ربك، الله قسم لك هذه الزوجة، قسم لك هذا الولد، قسم لك هذا المال، ترضى عن الله، لأنك عندما تتسخط معناها كأنك تقول: أنا ما رضيت بما قسم الله لي من صحة وعافية أو صورة أو زوجة أو ولد. فينبغي لنا أن نلاحظ هذا ملاحظة وننتبه له غاية التنبه. يقول أحدهم: والشكر هو الحافظ لأنه يحفظ النعم الموجودة، والجالب لأنه يجلب النعم المفقودة. قال الفضيل بن عياض: عليكم بملازمة الشكر على النعم، فقل نعمة زالت عن قوم فعادت إليهم. فأسأل الله يجعلني وإياكم في الشاكرين. وتأملوا ما ذكر الله عن أنبيائه ورسله كيف كان شكرهم. ولا يمنع، جاء في الأثر: الغني الشاكر أفضل من الفقير الصابر. هو صابر لكنه غير شاكر أو غير راضي. وجاء في الأثر: الغني الشاكر أفضل من القائم الصائم. ولذا تأملوا أن الغنى وكثرة المال لا يضر إذا كنت في الشاكرين. وهذا نبي الله الملك سليمان عليه الصلاة والسلام على محمد، مدها الله بشيء مهول. كلكم يعرف يعني ما وهب الله لسليمان: الجن كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد، هذا عطاؤنا فمن أو أمسك بغير حساب. ماذا قال؟ قال: ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال الله فيه: فمن أو أمسك بغير، وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. وفي الآخرة له مقام رفيع، لأن سليمان عليه الصلاة والسلام كان شاكرا. فيجتمع الغنى والمال والقصر والدار والأولاد مع الشكر. وكم إنسان قد يكون فقير لكنه غير شاكر لأنه غير راضي، فيجتمع المال مع الشكر. الشكر كما ذكرنا قواعد وكما ذكرنا تعريفه. أسأل الله أن يمن علي وعليكم بالشكر، وأن نكون في عباد الله الشاكرين الذاكرين الصابرين التوابين، إنه جواد كريم. كما أسأله جل وعلا أن يبارك لنا في أعمالنا وأعمالنا وأولادنا، وأن يجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اجعلنا في عبادك الشاكرين، اللهم اجعلنا في عبادك الشاكرين. اللهم اغفر لنا في مقامنا هذا أجمعين، اللهم اغفر لنا في مقامنا هذا أجمعين. اللهم آمنا في أوطاننا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا، اللهم وفقه وولي عهده لما تحبه وترضاه، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات،
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.